بسم الله الرحمن الرحيم، وعودة أخرى مشاهدينا الأكارم، مشاهدين قناة الكفل اليوتيوب وكذلك قناة مزار زيد الشهيد عليه السلام، ولقاء مع خادم الحسين الحاج أبو جعفر. السلام عليكم حجي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عظم الله لك الأجر بهذه المناسبة وكان الله بعونك. يحسن لكم العزاء ويتقبل أعمالكم وجزاكم الله خير الجزاء. جزاك الله خير. حجي أبو جعفر، احنا مثل ما متعارف عليه وحسب ما نقله عنك انك انت متواجد كل اربعاء هنا وبخدمه الزائرين، بكل زيارة ان شاء الله موجود، فهذا ان شاء الله يضاف على ميزان حسناتك ان شاء الله. تقدر تفسر لي يعني شلون تجون، كيفيتكم، وصولكم، عملكم، ارتباطكم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. نعزي الإمام الحجة والعالم الإسلامي والمراجع العظام بهذا المصاب الجلل، هو ذكرى استشهاد سيدي مولاي الإمام زين العابدين، كما وأعزيكم وأعزي قناتكم الجليلة المباركة بهذا المصاب. حقيقة احنا موكبنا موكب خدمي. خدمته بالعتبة العلوية كل جمعة صار ما يقارب 11 سنة، وخدمته بزيد أيضا هناك النجف العتبة العلوية الجمعة، احنا الأربعاء هنا بزيد، وأيضا عندنا خدمة في سامراء. الموكب مالي موكب خدمة أمير المؤمنين عليه السلام، العدد ماله 125 منتسب. موفقين. جزاكم الله خير جزاك. طبعا بالدكتور وبمدير مصرف وبي تدريسي وبي صيدلي وبي موظف وبي كاسب بي معلم بي مدير مدرسة. نعم، وكلهم ذول الجماعة اللي جنابك شفتهم الآن هم يجمعهم حب الحسين. حب الحسين، فهم كلهم إن شاء الله ناظرين أنفسهم لخدمة الحسين. سلام الله عليك أبو عبد الله. عرفت عيني؟ فكل أربعة إحنا هنا. نعم. بزيد الشهيد، وقلت لك الجمعة بالنجف. نعم، بارك الله بك. حجينا أبو جعفر، طبيعة العمل يعني كأمانة مزار متعاونين وياكم كمضيف، كمساعدين، كمقدمين، كضيوف، هاي من باب ثاني الزائر، كيف تعاونكم ويا الزائر؟ هذا أولا. احنا الله يطول عمر الشيخ قاسم، هو الأمين الخاص لمزار زيد، قال أنتم متطوعين، أنتم منتسبين، لأنه لمس من عندنا خدمة خالصة لله، يعني ما عندنا احنا شيء، احنا عندنا حب آل بيت رسول الله، هذا كل ما بالأمر، فمسلمينا المزار كله. عرفت ولا؟ مثلا المضيف علينا جنابك انت تشوف الان، وايضا عندي طباخين درجه اولى حتى بالعتبه العلوية يطبخون، يعني انتشل عليهم، سامرة ايضا يطبخون، انا انتشل عليهم. عرفت عيني؟ المزار كله علينا، التنظيف، الطبخ، الكشوانيات، الادامه كلها مال المزار علينا تقريبا. كزائر شلون التعامل الزوار وياكم؟ والله احنا الزوار حقيقة يعني انا خاف تقول هذا الرجال يجامل، لا بدون مجاملة، من يشوفنا الزاير ويشوف هالخدمه هاي، وخاصة اذا عرف هذا الرجل المتطوع لزيد بمنصب بالدولة، تعرف انا اغلب الزوار اشوفهم يعني يبكون، انا اشوفه يبكي يقول هنيالك. والله انا مرات اشوف قسم يتنوع يدنق على رجليه، على رجليه، يقول له احتاج دعائك، هنيئا لك، لا تنساني بالدعاء. هذا الزاير. فالزاير احنا اجينا وجدنا لخدمة الزائر، لخدمة الزائر. احنا لو ما زوار وين نروح؟ لو ما الحسين وين نروح؟ احنا تعرف الان متكالبه علينا دول العالم يا ابويا، وما عندنا غير الحسين، الله وكيلك ما عندنا. نسال الله نتقبل عملنا خالص لوجه الله. عظم الله لك الاجر بهذه المناسبة. اريد ربي يحفظكم، وانا اشكركم واشكر طبعا جميع المنتسبين بمزار زيد، وطبعا الشكر موصول لكم انتم قناة الكفل، جزاكم الله خير الجزاء، ونسال الله ان يوفقكم لهذه الخدمة الجيدة، ونسال الله ان يحفظكم ويحفظ هذه القناة، والحمد لله رب العالمين. طبعا مشاهدينا الكرام، كانت هذه الروحية والله العظيم عن كل قلب أقولها، كانت هذه الروحية في العمل. حب الحسين يجمعنا، وإذا نعم حب الحسين يجمعنا. وهنا الحاج أبو جعفر خادما للحسين، وهو اليوم يقف في هذا المكان لخدمة زوار زيد الشهيد عليه السلام. وننتقل إلى الهوسة من حجي إذا سمعنا بهوسة. حسين اش ما سعى التاريخ وش ما ظلت أيامه، حسين اش ما سعى التاريخ وش ما ظلت أيامه، وش ما يسعى القدر مسعاه، اش ما تتراكم اعوامه، يظل اسم الحسين شراع وتبقى ترفرف اعلامه. حسين اليوم المعشر، حسين اليوم المعشر، هو القائد واحنا جنود. حسين اليوم المعشر، هو القائد واحنا جنود. هو القائد واحنا جنود. حسين اليوم المعشر. يا سيدنا يا سيدنا زحفنا زحوف من ناديت. يا سيدنا زحفنا زحوف من ناديت ولبينا الاله وياك من لبيت، من صدرت فتوى وللجهاد انطيت، من صدرت فتوى وللجهاد انطيت. هالقايد انت القايد واحنا جنودك بالكلفات، القايد انت القايد واحنا جنودك بالكلفات. خل اصل الضلالة الشوف والتكفير، خل اصل الضلالة الشوف والتكفير، ولا ينفعها قتل الشيعة والتفجير. خل اصل الضلالة الشوف والتكفير، ولا ينفعها قتل الشيعة والتفجير. سرنا للحسين وراح نبقى، سرنا للحسين وراح نبقى، نسير يفجرونا ونصيح حسين، يفجرونا ونصيح حسين، يفجرونا ونصيح حسين، يفجرونا ونصيح حسين. هلا بقناة الكفل تخدم الدين، هلا بقناة الكفل تخدم الدين، وهلا برمز الأخوة ومحضر الطيبين، وبعد وهلا براية حسين الحمى حدود الدين، وهلا براية حسين الحمى حدود الدين. تمسك بيها تمسك، وراية حيدر بالدارين تمسك بيها تمسك. خدمتك.